تفضل تفضل. نحب نخدم. هي برخت، شنو نعمل لك انا؟ هي هاني جاي نلوج على خدمة. باهي، نشوفوا لك، علاش لا. هاي سيدك. باهي باهي، خدمت قبل؟ Bah je ne photo pas الحق. نعم؟ ما نتصورش معناها. اش تعمل في الدنيا؟ Bah والله نرقد ياسر. وين وصلت في القراية؟ والله نوصل للل lycée ونروح، ما ندخلش نقرا. حق تاع ربي، كذب على ربي حرام. خويا كانك جاي تفرق فيهم سامحني البر. وعلاش سامح فيك البرة؟ نجم نسامحك لهنا ولا كدو. اصلا علاش سامح فيك انت؟ شو عملت؟ يا خويا والله راني مريض وتعب من الخدمة، ما تزيدش عليا. تعرف شنيا لازمك باش تنحي التعب؟ شنيا؟ نسأل فيك انا، تعرف ولا شنيا اللي نحي التعب؟ اخرج عليا لنعيط لك لل sécurité. والله انا الغلط اللي ما سمعتش كلام بابا. اش قال لك بوك؟ ما سمعتوش وقتها حكيت. باهي يا خويا، اعطيني ال CV نتاعك على الاقل. با ما عنديش CV، اما نجم نحكي لك على روحي راه. تفضل. يزيد فضلك عايشك. متفضل الحمد لله هاني قاعد. يا ولدي تفضل احكي لي على روحك. با باه احسن. شهيرة فوف، ما تسلنيش علاش خاطر انا بدي ما نعرفش. نكره الكذب، نكره الكراكير، نكره شكون يحكي في ظهري، et surtout نحب شكون fidèle. Fidèle نحبه على الاخر. اي باه. وقتاش نجي نخطبك؟ با والله وقت ما تحب، بدعته الوالد يحب يرتاح مني. عنده الحق. انت ظهر فيك تعب بالحق، وانا عندي لك الحل. والله زايدة منك هذيك. هاي اضرب اضرب. هاي ها. لا ما كاركش عملت هكاك. هاي اضرب هكاك اضرب. هاي اطلب لنا صوص قهاوي عاد سي هيثم. كيفاش تحبها قهوتك؟ با كيف تحب، ما يقلقنيش. الو انا مديح، زوز قهاوي بالله. با اللي يجي. تعرف سي هيثم، بغض النظر على مديحة يخلق ربي تعرف تختار. ريتشي بالله يا كزين. وكالشعيرات وكالوقفة. با بغض النظر على الوقفة، مديحة ذيك كان تعمل وقفة احتجاجية إلا ما توقفها تونس كاملة. سي هيثم إن شاء الله نرجع لك مرة أخرى. لا بالله زيد شوي. با والله ما نجمك، تعرف وقتي معبي. نرجع لك مرة أخرى إن شاء الله ونلعبوا ترامبا. معرفة طيب، تو نكلمك. Bonne continuation. ترامبا تروح الجاية.